Guys، كيفكم؟ اليوم أنا بدي أعمل تحدي الأندومي الحار، وأخواتي ما بيعرفوا إنه ماما رح تحط حار، وهلا هم بالصالون بيستنوني. تعالوا معي وإحنا بناكل الأندومي، هم ما بيعرفوا بس أكيد. يلا تعالوا لهم. Hi، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا فيديو جديد، واليوم احنا بدنا ناكل اندومي وبدنا نشوف مين باكل اندومي اسرع. تعالوا معنا واحنا بناكله. يلا تعالي انت يا. Guys، بتعرف تاكلوا هيك هاد؟ حاولوا، تعالي حاولوا. ايوه هيك. تو تعرف تاكل فيهم؟ برافو. Guys، كيف الصغير بيعرف باكل احسن مني؟ مش فاهمة اشي انا. معقول اخذ عقلي وانا اخذت عقله؟ وين بدنا نروح؟ بكرة؟ مش عارفة. يلا كلي كلي خلينا ناكل. شو صار؟ شو صار؟ Guys، كتير حار. شو مالك؟ شو مالك طلال؟ شو مالك؟ رجعت تاكل. تيا، انا احلى منك والله. Guys، لا لازم ناكله كله تيا، لا ممنوع. لا. كلي. يا رب guys بدوخ. سراقة. كمان نفس الشوكة، رجعي له شوكته والبس. تاكلوا حار يعني كمان؟ لا تعالي يما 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 يما، صوتك زي زي صوتك عالي. Guys، تعرفوا اوعكم تاكلوا كتير حار، الحار بصير بحرق بحرق، نار نار، بطلع نار، fire fire fire. شوية. Hi guys. روح اشرب مي guys. ما اخذت انا. هي كمان سرقت منك. انا اخذت مكرونة، بسم الله. Guys. خلاص بكفي. أصلا على فكرة guys شوفوا ما فيش يعني كيف بدها تاكل. حطيت spicy مقلب. عملنا فيك مقلب. زعلانة منك. أنا رح تاني مرة حأعملك مقلب كبير. okay؟ شو يعني okay؟ طيب رح أفرجيك. Sorry. لازم guys احط كمان كاسة مي عشان رح تنحروا. شو صار معها؟ إذا تحبوني اعملوا like like. Guys انتوا شايفين اشي؟ اشي على وجهي؟ خلينا ليش وجهي بحرق؟ وجهي عاد. إذا حبيتوني اعملوا like subscribe ويلا bye. تابعينا. بدكم ايانا نعمل مقالب وفيديوهات؟ اكتبوا لنا بال comment تحت هون وهون ال comment. Okay؟ Okay. بنحبكم guys كثير، متابعينا كثير كثير. يلا bye. بنحبكم بنحبكم متابعينا.